بفيديو اليوم جربت اغرب خدع تيك توك. كيس شيبس. ورقة. حط عليه ورقه، بعدين بالمكواي كواه. okay، تمام. تمام. ايش راح يصير هسه؟ لا، تسكر. سكرت. هذا اذا صحيح تعرفون يعني شنو؟ شيبس بحياته ما يخرب شيبس. ابد. اذا هاي تجربه نحتاج مكواي، شي شيبس او بسكويت، انا جبت بسكويت وورق فرن. راح نسوي هيك وسوي. يعني هذا راح يلزق من الحرارة يعني. فمره ثانية راح يرجع جديد، يعني فهمت؟ راح يتسكر. اي والله صارت، والله صارت. هاي ليش اليوم يلا عرفتها؟ تفتحها من فوق وتسكرها، رجع جديد. اي والله. هاي التجربة ناجحه. شلون يصير؟ كاسه يحط، والله هاي حلوه. اوه، هاي حلوة والله، لازم نجربها، لازم نجربها. هاي التجربة سويناها برا لأنه فيها مي، لذلك إذا وقع المي في البيت راح يصير لنا مشاكل مع الوالدة، بدون مشاكل بدون شيء، ماي وراح نحط له الوان من فيديو الكيكه، اللي ما شاف فيديو الكيكه خليه يروح يشوفه. اوه. اوه، شنو؟ اللي يقول لي ليش دحام حطيت لون؟ على مود يبين، صراحة انا خايف من هاي التجربة. ما اتوقع راح تسويها لان كلش صعبة هاي. بس الف ايدي. لف ايدك، شد. لا والله اذا تنكسر الكاس امي راح تسوي لي مشاكل والله. لا ما تصير. لازم تسويها اسرع اسرع. يلا يلا راح اجرب، يلا واحد اثنين ثلاثة. ولك لك. والله صارت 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 صارت. العب. شوية طاح بس صارت صارت صارت. okay، كاسه ماي. كاسه ماي، سهم. سهمين ذني. شني؟ لا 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 لا، لا هاي مستحيل. انعكاس. هاي صار مستحيل. انعكاس. شلون مي شفاف، المي شلون يسوي انعكاس؟ ما اعرف والله، اول مرة سهم. أشوفها. سهمين تحطه ورا مي، المي شفاف، يعني انت من تحط ايدك ورا المي ايدك تنعكس؟ لا، ما تنعكس. لا، ما تصير تنعكس. نفس الشيء. بس شنو، واحد يجرب يشوف اذا صح ولا غلط. صحيح. اريد اجرب اول شيء بدون مي شلون. علاوي تعال وقف هنا، شوف خل لي. أشوف. شوف لي. لا، هيك صحيحه. صح؟ لهنا. ما يقلب؟ لا، ما ما جاي يقلب؟ يقلب. هسه صحيحات لهنا. هسه راح نجرب مع ماي. هم اتوقع، هاي اتوقع هم يسوونها والله اتوقع كذب، والله العظيم. شوف شوف شوف. شلون اشوف؟ راح احطه من هاي الجهة. اي، حط من هاي الجهة. يقولك. كذاب. انت ليش هيك انت اي والله صدق. مو قلت لك؟ والله صدق، روح روح شوف تبين على الكاميرا، يعني السهم هنا لهاي الجهة. سهم لهنا هاي الجهة. لهاي صار الجهة، اذا انزله صار لهاي الجهة. لا. اي والله، شوف. يعني هاي نجحت. شنو هاي؟ نار وبكاسه وبالونه. طقت بالونه. okay، لا، بدل الوعاء. اي. انتبه انتبه. إي، صح. لا لا لا، لا مستحيل. لا، كذب. مستحيل، هاي كذب، هاي كذب، هاي 100% كذب. ولهاي التجربة نحتاج أكثر من شغلة، يعني نحتاج كاسة، قداحة عشان نشغل الورقة وبالونة. أول شيء نبلش بنفخ البالونة. يلا يلا يلا، أنا خلصت خلصت، كافي كافي، بس وحدة. لازم نار عشان تصير دخان. يلا نجرب. علاوي جايب لي قداحة ما تشتغل. يا اخي والله معبايه. شوف، يلا يلا بسرعة. نزل نزل. اعطيني هاك البالونة. هاك، حط حط، يلا حط. اوقف، خليه تخلص. ملوك، اضغط، لا تخاف. ضغط. علاوي والله تجاربك ما اعرف. لا، جرب مرة ثانية. هاك مباشرة حط، جرب هاي. اعطيني. يلا يلا حط. تجربة فاشلة والله. ما قلت لك ما يصير الا نار. هذا مشغل الكاميرا. حط موبايل ثاني. حط على موبايل stand. ثاني على موبايل ثاني. لا لا، لا، لا. مستحيل. لا، شنو؟ مستحيل. هاي سحر جاي يسوي سحر. مستحيل. لا لا، ما مستحيل. صار. هاي مستحيل. ابد. وهاي من هلا راح اقول لكم انه هاي ما راح تضبط، وانا متاكد منها 100%. علاوي راح نشغلها على الكاميرا الامامية وراح نشغل الكاميرا الخلفية منا لنقدر نشوف، على اساس انه الكاميرا راح هاي الكاميرا تدخل بهاي الكاميرا تورينا من هاي الكاميرا. شنو؟ ما فهمت ولا شيء. مستحيل. لازم تكون قريب، اقرب، قرب قرب بعد. شقرب غير لزقتهم. انت متاكد حاطها صحيح الكاميرا؟ ايه، بين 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 بين. كذب كذب، هاي عليتها. ها، عليتها. هذا صدق شلون يعني؟ والله يضحكون علينا، 100% كذب. كتاب ورسم كتب عليه. okay، تمام، حلو. كتب عليه شوية. مكواية. مكوايه وحرارة يعني وسواها. لا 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 لا، مستحيل. ما تصير هاي. مستحيل. لا. بس ما نجرب. نجرب ونشوف. ونشوف. هاي انا اقول كذب، لانه بالفيديو اللي قبل انا حاولت بالنار. اي صح، انا حاولت بالنار. ولذلك اقول هاي الشغلة كذب، الا اذا عندهم قلم مخصوصي. يا الله، راح اكتب حاي الله شيء. مو بس هاي، راح نجرب قلمين حتى. راح اجرب قلمين، هذا اول واحد. احمر وازرق، يعني برشلوني. وهذا ثاني واحد. يلا هسه راح نجرب وياكم. ايه، روح. كذاب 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 كذاب، الازرق ما راح. اجرب الاحمر. تجارب تيك توك هاي فاشله كلها. تجربه فاشله. شنو هاي؟ شنو هاي؟ بالون. بالونه ما لزقت. شو راح يسوي؟ حطها بشعره. ايش راح يسوي؟ عود هيك يسوي، عود على اساس يجي كهرباء. كهرباء؟ إيه. لا لا لا. لا، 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 مستحيل. كذب. مستحيل. هاي مستحيل. كذب. مستحيل. لا، لا، ما اتوقع. بيها غاز. لازم. نجرب ونشوف. ونشوف. والله علاوي، انا اعتقد انه هاي 100% غلط. ليش؟ ليش؟ قول. كلي ليش؟ لانه شلون بالونه من بلاستيك تلتزق بالحائط؟ هذا مو حائط. شيء سقف. يعني شلون بلاستيك يلزق مع حجر؟ هاي فيزياء. لا فيزياء ولا كيمياء، لا تسوي جرب. لي القصص. جرب. اوه، راحت التسريحه الحلوه. يلا نجرب. يلا كافي نجرب. لو اكثر؟ بعد، كمل كمل. يلا. سوي. يا الله. اوه، شفت؟ مو قلت لك جرب اكثر، سوي شعرك اكثر. ايه، اترك. لا، هاي تلزق بايدي اكثر ما تلزق بالحيط، بالسقف. قبل الفيديو قالوا لنا جرب بالملابس. الملابس نفس الشعر، الكترونيات. والله علاوي، انت شكلك دارس. ايش حبالك؟ كلها دراسه، اينشتاين انا. شنو؟ قل لي شنو ترى وضعك؟ عقلي انا. لا، صارت والله. صارت. والله صارت. والله صارت. علاوي، امانه ما حاط لها شيء؟ لا والله، ما حاط لها شيء. شلون هاي؟ ما اعرف والله، يمكن بيها مغناطيس هاي، واحد يسحبها من فوق الجيران. لا يا عمي، يا مغناطيس، هو بلاستيك. شبيك؟ صدق كذب. اي والله غريبه. طيب اذا اشيلها وارجعها؟ جرب. اوف، والله تنسحب كانها مغناطيس. قرب قرب. اوف. طيب اذا اجرب على هذا، هذا مو يمكن توقع. هذا حجر. هذا خشب. هذا خشب. يمكن لازم تسويها بعد اكثر بشعرك. ايه، شنو هاي؟ يا أخي. لا، هاي شيء ثاني، راد لها حركة زايدة. ايدك ايدك بعدها. بعد ما تصير. اوه، خلاص. بعد ما تصير. مفعولها. بعد ما خلصت. تصير. هاي تجربة ناجحة. لا تنسى تشوف هذا الفيديو.